السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ اهم شيء بالبداية لايك والاشتراك بالقناة. اليوم تصوير فيديو عندنا، جينا منا ويا ذني ما شاء الله كبرانات. ذني اذا الله راد خلاها ذني مستقبل المزرعة. ما قاعد يقفن حتى اسويها زين. ما ننسى البراهمة هم نصورهن. دجاجة، هذا ديج طالع وذاك ديج، بس شنو تعبان شوي. ديج دجاجة الحمد. هذني ما شاء الله 5 في سيفس او ديك الدجاجة الرومي. جوا الدجاجة طلعناها 3 سود 2 حمر عليهم. هسه خلينا لها اكل مي وفيتامين، شوية اكلين نعمة جوا. كان زين ما في شيء. وهذا المكان حضرناه عندنا اليوم تكريك دجاجة. ما عندنا شيء. هذا الخبز اليوم نشفينه راح ندقه، وهذا المكان محضرين الدجاجة اللي راح نكركها. ذبينا لها من هذا موديل حشرات، ذبيناها هسه راح نخليها نشاره. هسه راح نخليهن جوا، هسه نحول الدجاجة هناك عادي. ايه بس خليناها البيض رأسا نامت، متعودة. هاي الدجاجة العجوز، أكبر دجاجة عندنا، وهذا الفار صديقها هسه راح يطلع، شوفونه. هاي كركنا دجاجة اليوم وتفقيسة جديدة اليوم. خليناها اكل الصبح، هسه شبعانات. نشوف بيضا لا. اليوم حولنا ذني الصغار هنا 4 ذني تكعين، شوف تعودنا. وهاي الكاركة هنا اليوم نكركها، نخلي جواها بيض. جمعنا لها كم بيضة راح نخليها. هذن كان المريضات هسه ما شاء الله زينات. فلا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، أهم شيء اللايك والاشتراك. اشتركوا بالقناة. سياسة تبيض اليوم. لايك واشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس يوصلكم كل شيء جديد. صعدونا القناة ما قاعد تصعد لحد الآن، ما واصلين 300. وصلنا يا 300، 500، 1000. لايك، اشتراك، مع السلامة.